بسم الله. عندنا مشكلة في ماطور الهواء، نفكه مع بعض ونشوف يصير يوقف التحريك. شوف يصير واقف. شوف شو المشكلة اللي فيه. تمام، يكون ما في زيت. تمام، نفك الجزء هذا. قبل هذا نفك الصامولة دي، هذه نفكها برا عشان ايش؟ لو فكينا الراس يطلع معانا. خلاص فكينا الجزء هذا، يصير نفك 4 مسامير. بسم الله. هذا واحد. شوف ما تضيع منك الورد، حاول ايش تحطه في مكان كذا. شيل الشكل هذا. تمام، هذا الشكل من هنا. شوف فيها تربة عشان انا ماني مركب الفلتر اول. تمام، تنتبه الوجه هذا، تنظف الجزء هذا كله كامل. تمام، شوف الصفايح هذه، هنا واحد يجي، شايفينها؟ الثاني هنا، الصفيحة الثانية، شوف قديش. أهم شي ما تنسى مكانها، ما تنسى إذا جيت تركب. وهنا صفيحة تجي هنا بالضبط. تمام، هذا تفك بالشكل هذا، تجيب فك خفيف. تمام، تحاول تاخذ ايش بهدوء. يطلع معنا يجي تحت ربل وجه، تحاول انك ايش ما ينقطع عليك. لو انقطع عادي تسوي كرتون، بس ايش حاول بالشكل هذا. تمام، شايفين؟ هذا لازم يتنظف كله. شوف التربة، شايفين التربة هذه؟ شوف كمية، عشان ماني مركب الفلتر.
فانتبهوا إذا ما كان فلتر أوريكم كيف طريقة نسوي له فلتر. كذا سوي تاكل هنا، سوي تاكل مع البستم في القميص صادر. شوف عشان فك الراس هذا، شوف هنا الجنب، شوف في مسمار هنا صامولة تفكها قص رباطها. في الجهة الثانية نفس الطريقة، شايفينها؟ تحاول تاخذ مختوم مفتوح، شوف اللي ايش بيمشي معك. تحاول تفك لي هذا من هنا من الجهة الثانية، مفتاح 19 تشيله عشان تستوعب. خليه على جنب. نبدأ نفك الوجه الثاني، الصامولة الثاني بالشكل هذا. خلاص هذا واحد. نبدأ فك الثاني. فكينا الحين استطلع الراس. هذا هو الحمد لله سليم، لحقنا عليه. هذا البستم لسه باقي الحمد لله تمام. اسحب الشكل هذا اول ما تطلع الراس، شوف اول ما يطلع الراس بس ما له قفل جوا، شوف بس كذا تمام. هنا في وجه، انتبه تحاول تشيله بحذر. أو تخليه، لكن أفضل تشيله عشان تنظم مكانه. نفك زي أول، حاول بهدوء بالشكل هذا. الجهة الثانية نفس الطريقة. حاول ايش، لأنه ماسك مع الزيوت والغبار هنا، حاول انه ما ينقطع. لو انقطع عادي تقدر تركب ثاني توصل عليه، لكن نحاول بالشكل هذا. يعني يستحسن انها تغير لو وجهي لو كان عندك متوفر وتقدر تصنع تمام. شوفوا كانت المشكلة من نفس البستم، عشان التربة هذه الزيت وصحان. شوف شوف الحين ما شاء الله. بس لازم اغير الزيت، لازم انظفه تمام ونرجع زي ما فكينا.
شوف تصرف الزيت من هنا، تفك هذه، شوف تفك هذه عشان يطلع معك الزيت برا. شوف تجيب لك هنا لما تفك لما ترخي الصابون هذه، تمام. يا ليل، شوف بسم الله، هذا الزيت تحاول تفضي الزيت كامل، تغسل البنزين. بعدين تفك 4 مسامير هنا، شوف عشان تفك هذا برا وتنظف أفضل، يكون أفضل، لأن فيه وساخ لاكدة جوا لازم تنظفها. فك هذا نشوف. بعدين نفك هذا، هذا شوف يكون أفضل لما تفكش في الوسخ هنا، شوف تراب، تمام. يجيك هنا جلدة تبى تنقطع الجلدة هذه، تحاول انك تفكها بس ايش تنتبه ما تقطعها، تحاول بالداخل كذا تدف دف بسيط حتى تفك معك، تمام. شايفين عشان ايش تتنظف. هذا الداخل شايفينه، هذا هو من الداخل. ننظف هذه، تمام بالكامل ننظف، بعدين تروح الأوساخ هذه اللي فيه التربان هذه تتربه، تمام. نرجع نطبق، خلاص نظفنا الجلد هذا، تمام. نرجع نطبق مكانه الشكل هذا، حاول جيب المسامير،
شوف المفروض انه يتغسل هذا ماطور قبل التصليح. تمام. اي قطعة وتصلحها لازم ايش تنظفها قدام ايش ما تبت في تصليحها. شوف هذا يجي وجهين. تمام. هذا واحد وهذا الثاني. هذا تفكه عشان تنظف بالداخل. تمام. الوجه هذا عادي تحط سليبور. إذا ما عندك وجه تحط سليبور، لكن هذا يجي بالشكل هذا، واحد هنا والثاني يركب عليه. هنا ما هو مشكلة، التطبيق هنا ما هو مشكلة، لكن التطبيق هنا شوف اللي وريتكم أول الصفايح، شوف هنا داخل جوا، وهذا نفس الطريقة في مدخل جوا. تمام. تجيب هذا شوف فيه انحناء. تمام. تحط عليه المسطح، وهذا يجي على هنا، يعني بالطريقة هذه. تمام. ما تجيبه كذا بالشكل هذا. شوف كذا غلط، هذا مسطح هذا مسطح غلط. يكون ايش المنحني هنا والمنحني اللي في الجهة الثانية هنا بالشكل هذا. يعني الصفايح هذه شايفين لها مجرى هنا تركب، واحد يركب هنا الصفيحة هذه، الثانية تركب هنا. تمام. وانت رايح تسوي تخلي هذه هنا، شايفين هذه، شو هذه اللي فيها الصفيحة تحطها ما توجهها بالصفيحة الثانية هنا في الجهة هذه بالشكل هذا. تمام. شوفوا السرندر حق الهواء دائما يجي من أسفل السدري هذه. تمام. بإمكانك تفك من هنا أو تفك من هنا عشان إيش يكون داخله موية، فاهمين، رطوبة وكذا. تحاول تفك من هنا بعد كل فترة. شوف شفت الوسخ اللي فيه. تمام. تحاول إيش كل فترة تفك من هنا تنظف. خلي جالس بالشكل هذا. تمام. تحاول ايش تصب بنزين في الداخل، تحاول ترج نفس السرندل هذا. تمام. يعني تبي بنزين من هنا يا من فوق. تحاول تفك من هنا. تمام. تحاول تخبط ترج. تمام. بعدين تخلي كذا بالشكل ذا عشان ايش يروح اللي فيه. دام انك فكيت تعمل له صيانة كاملة. عشان كمية الوسخ اللي فيه شوف بالشكل هذا. حاول انك ايش تغسل البنزين، وبعد كل فترة لازم تفكه. تمام. عشان ما ياخذ حيز مكان الهواء.
وبرضه عشان ما يتصدي معك السلندر. بعدين نجيب الراس القميص هذا الصنفرة ناعمة. تمام. شوف الداخل كيف، نحاول صنفر على خفيف. حتى يصير معك بالشكل هذا الداخل. تمام. بعدين الصنفر هذا مكان الوجه، احنا راح نحط سيليكون. ها الوجه حقه انعدم. الجهة الثانية نفس الطريقة صنفر. لو باقي اثار من الوجه تحاول تشيلها. لازم عندما تركبه يكون محكم، ما تكون فيه تفويت هواء. برضو الزيت عشان ما يطلع. بعدين تغسل البنزين. بعد تغسله تنشف، تحاول تنشف الداخل والخارج. تمام. نجيب السيليكون الحين. برضو تصنفر المنطقة هذه، تحط هنا قطعة خرقة. تمام. عشان ايش؟ ما يخش البراد جوا بعد الصنفرة او الطخ. تمام. شيل بقايا الوجه عشان الحين بنحط سيليكون، ما عندنا وجه للقطعة هذه. تمام. رايح ايش؟ سيليكون. بعدين نجيب زيت. تمام. تحطه في نفس ايش؟ القميص من الداخل. حول ايش؟ عشان تركب البستم. شوف في فتحات هنا في الشنابر، لا تخليها متجهة على بعض، خل كل واحد في جهة معينة، يعني مختلف عن الثاني. تمام. زي كذا، واحد هنا، الفتحات هذه. تمام. تكون متخالفة عن بعض، أهم شي ما تجي متقابلة. بالشكل هذا. جيب البستم من فوق. تمام. سقطه كذا، ما عندك سرقينة. تمام. تضغط هذه الثنتين، تحاول ايش؟ لحظات. هذا لازم يكون مرتفع عشان هذا ما يدق في الأرض. تمام. تحط على شيء كذا مدور، أو ترجعه في نفس المدخل حقه. شايف؟ بس ايش؟ تحاول تبعد هذه، هي هنا، حاول تبعدها شوي كذا لين يركب معاك. أول ما يركب معاك هنا طلعها وبعدين تطبق. بالشكل هذا.
تمام، عشان يساعدك في دخول البستك. تجيب مسمارين زي كذا، تمسك كل شمبر، تمام، تضغط عليه بالشكل هذا، تضغط بيدك، تحاول ايش بالشكل هذا، كل شمبر لحال حتى يركب معك. لو كان نحب من هذا افضل. تمام، بالشكل هذا ركب معانا. تمام، ايش نسوي في الحالة هذه؟ شوف، شايف العمود تحت هذا؟ بعد ما تحط سليكون هنا، تمام، بس تخليه خفيف لا تخليه ثقيل، عشان ايش؟ مع الضغط راح ايش؟ بعد ما تشد على طول خليه فترة كده لين ينشف شوي، بعدين ضغط عليه خفيف. تدخل بستم بعد ما تحط تمسحها بالزيت كذا، تحط سليكون، بعدين تحط البستم زي كذا. تمام، تحاول تدور هذه، شوف هذه تطلع معك كذا، تركبها في الداخل. تمام، تحاول هذه تركب في الداخل، راح يجي معك، تنزلها مول الأخير زي كذا. تمام، زي كذا كذا راح تقدر تطبقها معك في نفس ايش؟ في نفس العمود. الحين راح نحط سيليكون بس من الزيت هذا. تاخذ سيليكون نوعية جيدة. تمام، عشان ما عندك وجه، وهذا مكان الوجه، شايفين بالشكل هذا خفيف. لازم ايش؟ الزيوت هذه تشيلها. حاول ما يبقى زيت. تمام، تحط السيليكون، الجهة هذه والجهة المقابلة هناك له، بس كذا خفيف. هنا نفس الطريقة. بعدين نركب هذا في الداخل، تحط زيت خفيف في نفس هذه، تميل كذا، ركب. خلاص،
ركب المسامير اللي هنا بالأول، مسمارين صمولتين في مسمارين هناك. بعدين نجيب الراس تفصل له وجه، ضروري الوجهة هذه ضروري عشان ايش؟ شوف البستم هنا مع الفترة تصير ايش؟ الداخل يتوسع، تمام، عشان ايش؟ ما يضرب في الراس فوق، تمام. فضروري الوجيه تفصل له وجه، تمام، عشان ما يصفق فوق ويوقف معك. هذا انا فصلت الوجه، ما تجي وجيه، تمام. الوجه هذا بعدين نحط سليكون على الوجه هذا بس خفيف. عشان ما يصير عندنا تنسيم. هنا دخول هواء ومن هنا خروج، دخول الهواء من هنا والخروج من هنا في السلندر، تمام. لابد يكون مقفل بينهم تمام بإحكام بالشكل هذا. بعدين نجيب القطعة هذه، أفضل ركبها هنا أفضل من هناك عشان يسهل معك. واحد. بعدين نجيب قطعة النحاس هذه، لحظة، تركب الشريحة هذه، الشريحة الثانية تكون هنا الجهة هذه، بس ايش خليها كالمطبوع حقها. بعدين نجيب الوجه النحاس هذا بالضبط. بعدين هذه تيجي على الجهة دي، حاول هذه تخليها مكانها ما تطلع معك. بالشكل هذا. شفت هذه تجي على وننزلها كذا، تمام. بقى علينا الوجه هذا طبق على هنا، تحط الوجه كذا، بعدين تحط عليه سيليكون تحت فوق، من الأسفل ومن الأعلى. هذه يجي مصنعها ما تجي لأني ما بحصل، تمام. هذا مع الطبق راح ايش؟ هناك راح يطبق كذا. بعدين نطبقه بالشكل هذا، شوف تحاول ايش تخلي خروم جاي على ايش؟ مسامير، تحاول تلف. ركب معك واحد اثنين، تروح تضغط على تحت، أهم شيء تتأكد من المسامير جت على مجراها.